هو لازم كل يوم أطبخ، لازم كل يوم أعمل غدا، لازم كل يوم هتاكلوا، لازم كل يوم ناكل يعني؟ أنا زهقت من كل يوم هنطبخ إيه، والله العظيم زهقت. كمّلي الفيديو معايا للآخر واعملوا متابعة للقناة ودوس لايك، ربنا يكبر بخاطرك وينول لك كل اللي في بالك ياللي هتعمل متابعة للقناة. طبعًا يا جماعة بعد حيرة وبعد تفكير عميق اتصلت عند أختي وقُلت لها إن أنا مش لاقية حاجة أطبخها وما فيش حاجة في دماغي، فقُلت يمكن أغِش منها يعني أشوفها طبخت إيه فاطبخ زيها. لقيتها بتقول لي: "بُصّي أنا جِبت قرنبيطتين اتنين عملت واحدة فاضل واحدة هابعتها لِك." لقيتها والله ما كدبتش خبر وادّتها لي. قُمت أنا قايمة سلقاها بقى كده وعملت لها الخلطة بتاعتها، طبعًا خلطتها إحنا كلنا عارفين خلطة القرنبيط عبارة عن دقيق، بيض، خضرة محشي. طبعًا ومعلقة نشا وبتبدئي إن أنتِ تعملي السمك اللي أنتِ عايزاه، عايزاها خفيفة ماشي، عايزاها تقيلة ما يضرش. طبعًا ولادي وجوزي بيحبوا القرنبيط متفرفت زي ما أنتم شايفينه كده، وردة بوردة صغننة كده، أنا باحب الحتة تبقى مقلبظة ومقلبظة كده ومليانة قرنبيط من جوّه. فأنا طبعًا فرفدت لهم هم حبة، وعملت أنا بقى ليّا حتتين كده الآخر مقلبظين ومقلوظين مع نفسهم كده. طبعًا القرنبيط لازمًا زيت كتير، عشان لو مش زيت كتير بتلاقيه اتحرق منِّك ولسه من جوّه عجين زي ما هو. ونصيحة مني خلّي عجينة القرنبيط خفيفة، عشان ما يبقالهاش cover من برّه تقيل أوي عامل زي القرص كده عليها، بتحسي إن المنظر استغفر الله العظيم يا رب يسد النِفس. خلّي عجينة القرنبيط خفيفة ما تخلّيهاش تقيلة. شُفتوا عامل إزاي؟ طالع مقرمش وكريسبي وتحفة، والله العظيم تحفة. أحط له بقى شوية شطة وكمون بقى ومروّقة عليه، والله العظيم شوية قرنبيط. القرنبيط أصلًا نَفْسه حالًا مسكّر، إحنا في الشتا فكل الخضار مسكّر. يعني هاتي أي خضار حار وأنتِ متطمنة. شوفي القرنبيط عامل إزاي، والله العظيم شوفي من حلاوته. عايزة أقول لِك مقرمشة، تمسكيها كده تخبطيها في أختها تخبط تعمل صوت. طبعًا في ناس بتحب تاكله بعيش وناس بتحب تاكله برز. طبعًا عندنا نُصّنا بياكله برز ونُصّنا بياكله بعيش، أنا عملت لهم الصراحة ده وده. بس ضِفت بقى مع اللي هياكلوا بعيش طبعًا سلقت لهم بيضتين، عملت لهم حتّة جبنة قديمة كده على طماطماية، خيارتين بقى وشوية مخلل، ده اللي هياكل عيش. واللي هياكل رز بقى عملت له سلطة ومخلل وبطاطستين محمرين ومع القرنبيط برضه. يالّا تعالوا اتغدوا معانا.